Oui، سلام، انا مرة اخرى ما فهمتش انا بجرب يا اخي على شكون تدروشوا وعلى شكون تدكوا وعلى شكون تعملوا بالعاني. الشعب الكل يسب فيكم، les pages نتاعكم عندكم 30,000 fans الكلهم contre كم، واللي يعمل لكم réclamation ولا يعمل لكم commentaire contre ولا يحب يعاونكم ولا يحب يفيقكم تخرجوه. يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما تجعروش، ما فهمتش وين ماشيين. تجهلوا في الشعب نتاعكم، هو شعب امي déjà، criminel، terroriste، drogue، خمج، كليره، سخط على مخكم، وتوما ماكمش هنا تعديونا في تجازة وفي حنانة وفي سخط على مخكم، وكل بابيون ماشي جاي وكل إعادة والإعادة والسخط على مخكم، وكل اللوجو تقولش عليه تفرج أكبر ما كل ال bol الصحفة حاطينها plante plastique. تمانيك على التوانسة عيني في عينك، نخلصوا فيكم يا ولاد الحرام، يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما تجعروش، يا اللي ما عندكم شوية وطنية، يا مديرة يا اللي ما تحشمش، يا اللي عادت الناس الكل قالت لك لاني نهضويه ولاني حتى شيء. التلفزة رديتوها ما نعرفش انا حتى باش تجبدوني في موريتانيا ولا في اثيوبيا ولا في تشاد. سخطت على مخكم، ال français ما عادش يلعب. ويني culture نتاعنا؟ وين ال culture نتاع الدول المغاربيه؟ تحل المغرب، تحل الجزائر، تشوف ال français، l'anglais، l'espagnol يلعب يد ويدخو programme 6 نتاع الصباح، ناس تخدم على رواحها. ليبيا بدات بعدنا، programme anglais arabe، ولا عندهم لا متنقبه ولا متحجبه ولا سخط على مخكم. وانتم خمجتوا التلفزة بالعروبيه نتاعكم ولا العروشيه نتاعكم ولا افلام نتاع الجهاد ولا افلام نتاع العروبيه، وكي تستدعى واحد il s'exprime en français تنقزوا عليه كي الكلاب الكلكم بالعربية الفصحى. لا امي ولا تتفرج في التلفزة ما عادش تفهم منها حتى شيء بالعربية الفصحى، مجلس تاسيسي بالعربية الفصحى، الناس كل بالعربية الفصحى. يا اخي نسيتوا قداش من امي عندنا في تونس، لا تبارك لكم. ها توحدوا الوحدة العربية وتوحدوا في الهوية العربية الإسلامية. شفنا منها توريونا شفنا منها. وينو بن علي؟ بن علي في السعودية في بيت ربي عند المافيا. ها سي المرزوقي وسي الغنوشي قاعدين يحلموا بالوحدة العربية الإسلامية وباش يتوحدوا. وين باش تتوحدوا؟ وين؟ شوف اليمن ما عندهم لا ياكلوا لا يشربوا بجنب السعوديه. يزيوا بلا حلم ويزيوا بلا تدريش، تدروشوا على الشعب نتاعكم. الله لا تبارك لكم يا اولاد الحرام، يا اللي ما تحشموش. واحد يخلص فيكم يحل التلفزة يرد يرد يرد، الناس الكل تسب فيكم. قبل كنتوا RCDistes يا طحانه، توا وليتوا نهضويست، كنا نحميو عليكم في عوض باش تعاونوا البلاد. عاتي ربي راه برنامج éducation باهي، ثقفوا الناس. قالوا ما عندناش فلوس وما عندناش الات وما عندناش كراهب وما عندناش matériel. شوفك ال couleur، شوفك ال bande وك البابيون والتقوعير وال bande، كي العادة كي العادة كي العادة كي العادة. باش ندخل في حكايه les programmes نتاعهم الكل، شوف ال couleur، شو حتى واحد من عينيه يوجعوه. تفرجك البابيون، تفرج هذه la Tunisie في 2012 بعد ال révolution يا ناس. هاهو شوفوا، اجا كلموا يقول لك ما عندناش matériel وما عندناش كاميرا وما عندناش كاميونه وما عندناش نخرجوا نصوروا، وهما كي المعاقين من استديو ما يخرجوش. قبلها ما ال programme نتاعك الصباح يستدعوا في الناس، هاي فيروز من بعد جات، هاي نجاة صغيرة، هاي فيروز، الاغاني هي هي، les invités هما هما، ال page نتاع la bourse ما تفهم منها حتى شيء، قزوردي اللي شادين التلفزة جماعة كم شقعار. نعاودها mille fois ومانيش مفلتكم، توما تدكوا علينا تعملوا بالعاني، وانا نرشق لكم فيديو اخر. Tous les Tunisiens sont d'accord avec moi، كلهم يقول يرحم والديك فرضتنا، على بالنا على بالنا على بالنا. يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما تجاروش، لا عندكم لا physique لا beauté لا شويه. هذه لله تحكي لك، استنى، pardon، مش هذه المذيعه استدعت واحدة يحكيوا على المكياج، الاخرى قالت معناها تسمي لها في les maquillages في ال bordeaux وال rouge والشنية، وهي قاعدة وراها بالعربية الفصحى، الرمادي، الخزامي، القهوي. Imaginez-vous، تفرج تفرجك ال plante plastique وتفرجك الحاله، تفرج تقولش عليها دار معلمه. Voilà دار معلمه. يجي يحكي معناتها يقول لك ما عندناش فلوس وما عندناش matériel باش نخرجوا نصوروا ونخرجوا. سخط على مخكم، الله لا تبارك لكم. كليره تلعب في البلاد، حنوشه تلعب في البلاد، فيران تلعب في البلاد، بلاصات فرنسا باش تطيح. سخط على مخكم، فوضى pure، وتوما ما تحشموش. اه ماشيين لفرنسا يصوروا، اه ماشيين اسمها l'Afrique يصوروا، يهزوا في الطحين فلان وفلتان وفلتان. مشيتوا صورتوا عليك اسمه من الحراقه اللي دارهم باش يموتوا عليهم، مشيتوا فركستوا على الحراقه. يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما تجعروش. يمشيوا لك لل Europe، يسكنوا لك في وتله نتاع 5 étoiles، équipe كامله، ومن بعد يقول لك ما عندناش فلوس باش يعملوا للتوانسه مسلسل على السرقة وعلى الخطفة وباش ينقذوا البلاد. الله لا تبارك لكم، الله لا تقيم لكم قايمه. ردوها تجارة الدين، ردوها عربية الفصحى، تقولش عليها chaîne سعوديه. هما سعوديين كي يحكيوا على المكياج يحكيوا عليه بال anglais وبالسوري، خاطر المكياج والتكنولوجي والحاجات هذوما كلهم تاع l'Occident ما يتبدلوش بالعربي، خاطر العرب ما عملوا حتى شيء à part الجهل والتخلف وال terroristes. وسي المرزوقي وسي راشد الغنوشي قال لك هما زعما جابوا الثورة باش يوحدوا الامة العربيه. طز دوحي يا بركة باش توحدوا الوحدة العربيه. مشيت وحد سسمو توانسة في بعضهم، العروشيه واحد، العروشيه واحد، التوانسة مع بعضهم باش يوحد الامة العربيه. ملا حلم وملا تمانيك على التوانسه. تجارة على فلسطين، تجارة بالقران، تجارة باسم ربي. التلفزة الوطنية ولات لك ضربه ضربتين تجيب لك في العلماء، جماعة القرى، علماء الاسلام، قالت لك تفيها عليكم وعلى التجارة مع الاسلام تاعكم، يا يتيح فيكم يا ولاد الحرام يا اللي ما تحشموش. كنا نحميو عليهم على من جماعة النهضة، يا أخي توا لو يطحنوا لجماعة النهضة. ها تحل التلفزة تلقى جماعة القرة، تحل التلفزة تلقى جماعة يدجلوا عليك، تحل التلفزة تلقى فيلم على الجهاد وعلى العروبية وعلى الإسلام. وين ماشيين؟ وين؟ nous sommes des Maghrébins avant tout، nous sommes des Maghrébins. ال culture نتاعنا français arabe. والدارجه، الدارجة واحد عندنا نسال كبار قال لك ما عادش نجم نتفرجوا في التلفزه، ما عادش نفهموا فيها حتى شيء، بدلونا كلوجو. باش نبدلوه ما حبوش يفهموا. soyez sérieux معاك التقوعير وك ال bande نتاع الاخبار نتاع 72 heures ماشية جايه، اخبار نتاع 3 ايام ماشية جايه. الاخبار تلاها تراها في الليل. ما يخدموا عندهم، يخدموا كان في الاخبار، à part الاخبار ما يخدموا في حتى شيء. ما فهمتش. تبدل المدير الاول، تبدل المدير الثاني، تبدل المدير الثالث، لا حتى شيء. ال technicien يلعب كما يحب بك ال PowerPoint، هاك البرنامج بك بكل حرية ولا شنية، ما تفهم منه حتى شيء. حتى باش تكون débat intéressant، واحد يدور ال page، يرد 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 بك ال graphique وال design، تقولش عليها chaîne نتاع loterie. الاسم نتاع ال visiteur نتاعهم بالخطوط، ما تفهم شيء. لا مرة شفت bande ولا page simple sérieux شيء. هذه فيها بابيون، البرنامج نتاع الصباح فيها المنقاله، وفوق المنقاله تجيك ال bande نتاع الاخبار ماشية جايه، ومن بعد يجيك bande نتاع الاذان فوق الاخبار، ومن بعد اللون القزوردي، ومرة اعاده ومرة مباشر، وما تفهم منهم حتى شيء. ويجي احكي معاهم يعلقوا عليك التليفون، ويجي احكي مع شكون j'ai contacté personnellement لهذا، يقول لك ال technicien ذاك اللي في راسه ما حبش يفهم، ما حبش يفهم. كي ما حبش يفهم، تفوه عليك de 11 millions tunisiens باش نسقطوا. شوك الحاله، تفرج دار معلمه في الصباح، دار معلمه حكايات ها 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 كي خذ ضحك. جماعة ديكتاتوريين، لا physique لا beauté لا شويه، ما نعرفش وطنية ما عندهمش. الشعب الكل يسب فيهم. صبرنا عليهم من ال révolution لتو، قال لك اصبروا علينا، اصبروا علينا، اصبروا علينا. وين باش نصبروا؟ وين؟ تصور الشهداء ما شفناهمش. 300 شهيد وحلتوا باش تلموا في تصورهم. شوف، قلنا لكم تشوفونا ال population تاعنا قداش، est-ce que nous sommes 10 ولا 11 ولا 12؟ لتو لا جاوبتونا. باش تعملوا لنا برنامج français anglais للولاد نتاعنا، لل culture نتاعنا. nous sommes maghrébins avec avant tout. جهلتونا، واحد ما عادش يولي يعرف يحكي بالسوري، وتوما كي الكلاب، توما بيدكم mal éduqués déjà. توما واحد سياسي يحكي بالسوري ياكلي توحلو. تعملوا في ال concurrence مع ال programme نتاع الياس الغربي، au même temps في programme نسمه. الناس كل تتفرج في اخبار النسمه 8 غير bon، قاعدين توما توا تحكيو في la presse نتاع 7 نتاع العشيه. شكون باش يتفرج في la presse 7 نتاع العشية وقت اللي نهاروا فيها؟ الله لا تبارك لكم. ال programme اللي تعملوا فيه هذاك نتاع ال7، هاك الطاولة تقولش عليها كازينو، وك الحالة وك ال présentation وك السخط على مخكم. هذاك programme نتاع 8 نتاع الصباح، نتاع 6 نتاع الصباح اللي تعمل فيه الجزيرة والعربيه، توما تعملوا فيه في الليل. انا je me demande اش تعملوا toute la journée؟ اش تعملوا؟ كان في الفواياجات. الله لا تبارك لكم. تعاندوا في برنامج تونسية، تعاندوا في برنامج النسمة، تعاندوا في programme الياس الغربي، تعاندوا في السخط على مخكم. العربية الفصحى ماشية جاية، واحد ما عادش حتى يفهم لغته شنية. الدولة البلاد داخلة بعضها وانتم تحكيوا بالعربية الفصحى، شكون باش يفهمكم؟ الله لا تبارك لكم اللي عندكم شوية وطنية ما عندكمش. سكروا سكروا، كان عندكم شوية وطنية سكروا سكروا. الناس الكل تسب فيكم. باهي كي المديرة هي اللي تحكم، اخرجوا اعملوا grève، اعملوا grève. الشعب نتاعكم يخلص فيكم. يا اللي ما تحشموش، يا اللي ما تجعروش، ايش تعملوا toute la journée؟ ايش تعملوا à part الاخبار؟ ما عندكم شيء. ايش تعملوا؟ اغاني، يا ما باش يعبي لك ال programme نتاعك، يجيب لك هاك الدجاله يدجلوا بالجبه على الجهاد وعلى الكفر، واذا كانك ماكش شنية شنية راك كافر، وعلى سخط على مخكم. هذا نهار البرنامج نتاع نهار حد وين يتلموا العائلة الكل، راه برنامج intéressant على الوقاية وعلى العلاج وعلى savoir-vivre وباش يفيقوا توانسه. هما شيء مش انزل على ال bouton، اعاده، اعاده toute l'année، اعاده toute la semaine، اعاده. اللي تراه في الليل تراه في النهار، اللي تراه في النهار تراه l'après-midi. تجيك الاخبار نتاع 8، يحط لك كل شيء في الاخبار نتاع 8 و ça s'arrête là. لا لا تقيم لكم قائمة يا اولاد الحرام، وما يجي باش تقوم لكم حتى قائمه، مادام وكا اللوجو كي وجوهكم يدور، اعاده، تفرج وطنيه، اعاده. وعاملك عاملينك توا وطنية 1، وطنية 2. اللي يقول مساكن هذوما عندهم programme طيارة و ils sont très occupés وكل شيء، وهما تفرجك ال couleur، تفرجك الحاله، تفرجك القزوره، هذاك الوحدة الجو نتاع الجرافيك نتاعهم. قال لك هذاك هو شي يحب، وكلمناه كلمناه، قال لك هذاك شي يحب. الله لا تبارك لك ويعطيك قصة في يديك من عند التوانسة الكل، يا قعر، يا اللي ما تحشمش، يا اللي تلعب بال PowerPoint. PowerPoint يلعبوا به ولاد صغار هذا في الانترنت. انت قاعد كونش ما عندكش انترنت في الدار، قاعد تورينا في ال PowerPoint نتاعك. les pages الكل يعملوا لك programme 4 ولا 5 fenêtres وهما بجنب بعضهم. ها الكاس الماء ديما معبي، يجيك لذان يقصتو d'un coup ما يقولكش سامحنا. احقوريه صافي. كلمة في التليفون يقول لك ها شكون معايا؟ تقول له اسمك، يقول لك يهمك في ربي. لا منطق لا لغة لا اللي هذا. نقول له خويا عدي لي réclamation، يقول لك خويا عديت لك ال réclamation، ما حبوش يفهموا، ما حبوش يفهموا، ما حبوش يفهموا. كيما الكلكم ما حبيتوش تفهموا، كيف باش تقوم البلاد؟ يا مديرة الله لا تبارك لك ولا تخلص لك واحد، خمشت التلفزة تقولش عليها تشاد ولا موريتانيا حتى اللي سامحني باش نجبد les chaînes اخرين. ها خرجتونا من l'identité نتاعنا التونسيه، عربتونا. شنية هذه الهوية؟ ولات تطبقوا فيها من التو الهوية العربية الإسلامية. déjà بدات تطبق عند les terroristes وعند الخوانجية وعند كل شيء. هاوكا توا ال piège في تونس، ضربة ضربتين، لا احنا عرب مسلمين، هويتنا عربية مسلمة. voilà، عربية مسلمة. شوف اللي خرجوا الغاز وخرجوا المهندسين وخرجوا طبة وصنعوا كراهب وصنعوا طيارات. الهوية الناس هاربة منها الهوية. بن علي عندهم هما، ها اسمه الطرابلسيه في فلوسهم الكل في دبي وفي الامارات وفي قطر plutôt، وتم باقي في جرة الهويه، الهويه، الهويه. ايش عندهم الهوية العربية الاسلاميه؟ سخط على مخكم. يقولوا بالديمقراطيه، يقولوا بالحقوق الانسان، ها شادينها كمشه خليجيين مافيا، فلوسهم الكل في امريكا وفي دول وفي بنوك الاسرائيليين في l'Occident، وتم توخروا فينا. قالك باش نوحدوا الامة العربيه. توحدوا سخط على مخكم، فيه عليكم، وفيقوا على رواحكم وارجعوا l'identité نتاعكم وحطونا français arabe، وريونا ال français نتاعكم وقدروا les الوحدة les étrangers، الوحدة les résidents étrangers في تونس، خلي يشوفوا شنو صاير في البلاد. ناس تتمنيك عليكم، les résidents français ولا n'importe où ولا belges ولا شنيا، ما يعرفوش شنو صاير في تونس، يتفرجوا في الانترنت وفي اخبار بلادهم. ها وفي عوض تقدروا حتى المواطنين الخارج نتاعكم، توانسة في فرنسا وتوانسه في بلجيكا، programme بال français، programme بال allemand، programme سخط على مخكم. اما زايد niveau نتاعكم، voilà ال programme كيما ال niveau نتاعكم. تفوه عليكم يا اللي ما عندكم شوية وطنيه. وباش نسقطوا الفيديو tout de suite. هوية عربية اسلاميه، شفنا منها كان الجهل وتخلف. عملنا révolution باش نتقدموا، ثم توخروا فينا التالي، اللي ما تحشموش، اللي ما تدعروش. الله لا تبارك لكم، لا تخلص لكم وحل. يا مديرة عندك presque واحدة 40 ولا 20 écrans في البيرو نتاعك، ما تراشي في الحالة المكربة هذه؟ نخلصوا فيكم يا ولاد الحرام، نخلصوا فيكم يا جماعة معاقين. البلاد ماكله بعضها، باش تبرك، باش تبرك بلاصات فرنسا، باش تبرك ال théâtre، باش يبرك نهج ابن خلدون ما تنجمش تمشي فيه، تروتوار ما فماش، قهاوي على اليمين وعلى اليسار، بني فوضى ويسخط على مخكم. نلقاو لكم في les programmes وانتم توريونا في n'importe quoi. تفوه عليكم de 11 millions Tunisiens encore une fois، يا اللي ما تحشموش، يا جرذان. مرخصكم، vraiment مرخصكم. الناس كل تسب فيكم تو عندهم عام ونص ولا presque عامين، وانتم راشقين وجوهكم، لا physique، لا beauté، لا لغه، لا ضحكه، لا تبسيمه، لا politesse. عندنا اولاد صغار باش ينطروا الانترنت بال graphique وال design وال beauté وال sourire وقافزين ولاد بلاد، وتم فيه عليكم تفيه.